بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده هنعمل ايه؟ السمك اللي هو المقلي. تمام كده. انا طبعا ايه جايبه السمك اهو، نضفته تمام كده. انا نضفته اهو من جوه اهو، ماشي. معايا واحده كمان اهي، قلبها من جوه اهي. دي انا مخليه الليفه دي للسمك، بقوم جايبها عامله كده من جوه اهي، راسها من جوه كده اهي زي ما انتم شايفينها تاني اهو. لو في فرشه اسنان كمان تكون نضيفه مفيش مشكله، خلوها للسمك. اهو كده تمام. افتحها من جوه كده اهي اهو. طبعا بقى لو في اي حاجه بقى ما انتوش عايزينها شيلوها كده بايديكم اهي. بصوا من جوه قلبه عامل ازاي اهي، برضك من جوه قلبه عامل ازاي اهي، كله من جوه عامل ازاي. ده لسه كمان لما ننقعه كمان اهو. كل السمك كده انا نضفته من جوه اهو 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 كده من جوه. في اي حاجه برضه تعيدوا عليها نظافه كده. لسه طبعا احنا هنخش بقى في عمليه نقع ومحلول وكده. الشكل بتاعه اهو. هنمسك بقى السمكيه بتاعتنا كده. انا حطيت هنا حوالي 3 معالق ملح، ماشي، على 3 معالق سكر زي ما انتم شايفين كده. ده ملح على سكر. همسك السمكيه بتاعتي كده، هفتحها من هنا كده وهدعك كده تمام كده. همسك السمكيه كده، يلا نصلي على الحبيب اهو. وادعك السمكيه بتاعتي كمان كده اهي، وادعك كمان كده اهي اهي. امسك السمك بتاعي كله كده ادعكه ملح وسكر، بتديله طعم جامد، مفيش زفاره. ادعك السمك كده بالملح والسكر وما تخافيش. نمسك الملح بتاعنا كده بالسكر، السمكات بتاعتنا بالسكر والملح، ودعاكي احلى سمك وهتشوفي النتيجه بعدين. تمام. هنمسك كده اهو شويه نقطه خل كده في قلبيهم كده، مع كل واحده برضك افتحي كده ما ترشيش، افتحي كده افتحي كده ودعاكي كده بالسكر والملح، وحطي نقطه الخل. مش هتلاقي دم، مش هتلاقي زفاره. تمام كده. امسكي بقى طماطمايه وقسميها طرنشات زي ما انا قطعتها كده، ودعاكي عصريا اول مره على قناه ام جنى، قناه ماما اهي. ادعاكي كده
دعك الطماطميه كده بالليمون في قلب السمكيه من جوه كده، وشوف النتيجه. بديل الليمون، ده بديل الليمون. بديل الليمون طماطم. انا فتحت التلاجة بصراحة ما لقيتش ليمون، اخدت بديل الليمون الطماطم كده. تمام اهو. بصوا المية اللي نزلت منه عاملة ازاي. يا سلام بقى لما ننقعه كمان حوالي نص ساعة كده ونشوف النتيجة بعد النقع. ده السمك بتاعه اهو، انا شطفته مرة واتنين قدامكم اهو. بصوا السمكة عاملة ازاي قدامكم، نضيفة ازاي من جوه. بصوا بصوا السمكة عاملة ازاي. كله ده اهو هصفيه بقى حلو قوي اهو قدامكم اهو. هصفيه بقى حلو وبعد كده هتبله. طريقة التتبيل هكتبها لكم تحت في الوصف. يا ريت ما تنسوليش بلايك واعجاب وشير. كده انا عملت الايه البصله بتاعتنا اهي قدامكم اتحمرت كده. البصله اهي اتحمرت اهي قدامكم. طبعا حطيت معلقتين ملح. اهي البصله اهي هنزل عليها بالرز. اقلب تشويحه اهي. هنزل بمعلقه كبيره كده كمون. تشويحه كمان كده اهي. هنزل بالرز بتاعي. الميه بتاعتي كده اهي معقولها كده كويسه. الناس اللي مبتدئه لو عايزه تعرف مثلا لو الرز بيعجن منها ولا حاجه هتجيبي معلقه زي دي كده وتغطسيها. لو جت عندي الحز اللي هو اخر المعلقه يبقى كده الرز بتاعك كده تمام، مش هتحتاجي ولا تزودي رز تاني ولا اي حاجه. اهي لحد الاخر من هنا كده يبقى كده انت مديه الرز بتاعك حقه اهي. تمام كده. كده حطيت حوالي ربع كيلو دقيق. تمام. واحط عليهم حوالي كده 4 معالق او 5 معالق نشا كبار كده واقلبهم على بعض. هنزل كده برشه خفيفه كده ملح وشويه كمون كده من بره وسنه سكر كده بسيطه. اقلب ده كله كده على بعض كده زي ما انتم شايفين. وبعدين هغلي التتبيله. الطاسه بتاعتي تسخن. ده السمك اهو بعد ما انا تبلته. تمام.
نزل بالزيت بتاعي كده يسخن. نزلت بالزيت بتاعي وهو يسخن. تمام. السمك بتاعي اهو اهو. انطري كده حلو وصفيه كده يبقى بالشكل ده وتنزلي عليه. كده بعد ما السمك بتاعنا اتعمل عملنا الرز اهو، رز صياديه سلطه. تمام. وادي السمك، بصوا السمكه عامله ازاي، سمكيه. يا رب تكون بألف هنا.